منتدى اهل الحاره الاستاذ الشاعر يحيى زكريا. عميل مزدوج. عميل مزدوج. الدعم الادبي الاستاذ محمد الشريف. وفي طبعا الاستاذ ناصر عبد الاول ما جاش، الاستاذ محمد الشريف هياخدها له. معانا الاستاذه ماجده ابراهيم الشاعره ابو جوجو. هو دي اول واحده على الاسم المصريه بتاعتي. معانا الشاعر ماهر حامد. معانا الشاعر رضا عفيفي. معانا الشاعر عبد العزيز خطاب. معانا الاستاذ الشاعر محمد علي احمد. سامع علي وصل ولا لسه؟ طيب احنا معانا شهاده الاستاذ سيد الخشاب هيتسلمها عنه الاستاذ عادل عوض. يتبقى منتدى التكيه لسه ما وصلوش عشان عندهم حفل توقيع، ان شاء الله اول لما يوصلوا هيسلموا الاستاذ عاطف شهادتهم. كده انتهت فقره التكريم تقريبا. تكريمي انكم انتم موجودين هنا النهارده. نوصل بقى. الاستاذ جابر هيستاذن عشان عنده ارتباطات ثانيه في معرض الكتاب يا جماعه. وشكرا لمشاركتك. انا جيت يعني طبعا مكانكم وان شاء الله لنا لقاءات متعدده ان شاء الله. شرفتك بالاسلام عليكم. مع الشاعر مرة أخرى، ونلتقي الآن مع الشاعر الأستاذ محمد سعيد. قول بقى من اول الصفحه. القبر اللي اجمل جمعيات الحرف ولذيذ خطوته، وعند اخر نقطه سيده الكلام الثاني بعشق حبته. من اول السطر اللي لسه ما انكتبش، والاخر النفس اللي ناقش جوه رئتينك حروف. لسه يا شاعر حلمنا عايش ما ماتش، لسه بيزعق في اللي باقي في دمنا من غير ما يتلوث بخوف. لسه بيصلب عوده ويخطي السكك مع انها عميا الظروف. من اول السطر احتواني زقزقة عصفور غريب واقف يسبح ربنا، وكمان عليه حبة غنى واسلوب عجيب. سندت قلبي على الحروف وقلت جايز محتمل يقدر يشوف. حسيت ملوحة دمعتين بشريتي صبني الخضر في عز شوفان الظروف. شكرا لشاعرنا القدير الاستاذ محمد سعيد. ويبدو ان العاميه طاغيه هذه الليله، فمعنا شاعر فصحى كبير، هو طبيب الشعراء وشاعر
الأطباء له ندوة في الإسكندرية في نقابة الأطباء مع الشاعر الصديق خالد البوهي. دكتور خالد، أستاذ خالد، الشاعر خالد البوهي. الدكتور خالد البوهي كان عامل أمثلة كبيرة قوي في نقابة الأطباء وتوقف عنها، مش عارف نبدأ عنها خالص يعني. أتمنى الناس تستمر يعني. الله يخليك أستاذ أحمد. من كان بلا خطأ منكم فليرجمني وليشرب نخب دمائي متكئا فوقي وليحرق كل قصائد شعري الصاعد في هذا الصمت المطبق حولي عبقا ممزوجا بحروفي. هل تستنشق هذا العبق المتأود؟ هل تتنفس حرفي؟ إلى تمثال سعد. واقفا تنشد المستحيل الذي في عيون الحيارى، ترصد الحزن فينا بلون الليالي وبوح الحذارى، تقرأ اللانهائي في البحر عاصفة وانفجارا. فتشوقت أمسا جميلا تحيرت منه وحارا، صمت هذه البلاد التي نفضت رقدة وانتظارا، وانتشت مصرنا حين صار النضال لنا اختيارا. فاسأل الشعب عن مجده حين قد الحتوف وثارا، حين كنت تغني بلادي ومن أجلها تتبارى. تنفخ الروح فينا حياة ومجدا ونورا ونارا. يومها كنت ألقى رصاصات حقد تجنى وجارا، يومها كنت ألقي بروحي فداء لمصر انتصارا. والصفوف تلاقت على راية لا تولي فرارا، هتفت باسم مصر التي أشرقت من جديد نهارا، سجلت أسطرا بالدماء التي خضبتنا احمرارا، خضبت أرضنا فمسحنا المهانة عنها وعارا، وانحنت للزعيم الذي باركت خطوه حين سارا، واقتفينا خطاه التي أيقظت نوما وسكارى، أيقظت